بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله طيبون. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله مرحبا. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله أحسنت جدا بارك الله فيك. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله أحسنت جدا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. الله أحسنت وزينت وأديت حق تلاوته. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه إنا أنذرناكم عذابا قريبا. الله ما شاء الله. تحيات. يوم ينظر المرء ما قدمت يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. اللهم زيدك. اللهم زيدك. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. الله أحسنت. اللهم زيدك. اللهم زيدك فزيدك. وإنه لحب الخير لشديد. ما شاء الله. بارك الله فيك. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور
يومئذ لخبير صدق الله